حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. من سين عبيدال بن مسين يا حديث بيان كاي إن هوني نون كاف من اسكي بابت حنظل بن بي سفيان نون خبر دي إن هوني نون عكرم بن خالد سين رواية كين هوني نون حضرت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سين رواية كي كاف رسول الصلي الله عليه وسلم نون فرما يسلام كي بن يدي بنجز برقائم كي كأي أو الكويدين كاف اللي كاف سواك واي معبود نيني أور بيشك حضرت محمد صلي الله عليه وسلم ألا كاف سيجي رسولي إني أور نماز قائم كرنا أور زكو إدا كرنا أور حج كرنا أور رمضان كاف روز ركهنا.